عيني عليك وليش يا بغداد؟ مو كنت على ليلك هذا محسوده، ما اشوفك مدينة وضاويه وتزهين، اشوف انك نذر للموت مقيوده. لقينا الزين، لقينا حرمله والشمر والحجاج، ودورنا كثر بس ما لقينا حسين. امس معدوم يا الشاعر بدت وياه، ضيقني جرح بايت وغداني جرح تازه. ونهرانك ولف ما عرفن وداع، يقطعوني عليك اوصل وابوس القاع، قالوا لي تبيع وقلت ما ينفع. إذن وين العلاقة ويا نسب موصول؟ وكلهم مو أخوة القاصي والداني. أنا لهذا وضعكم عندي تفسيرين، لو أمكم بغل وأبوكم الزاني. على عما سلف ما يعفكون النوب، وعسى كل من جرم يقتل أريدايار، والعمال حتى بلا عمل تعمل.